تعالوا هنا مع بعضينا نشوف السؤال ده. The incorrect statement regarding the intrauterine contraceptive devices. فحاطط هنا ان الكبر IUCDs are effective for at least 5 years. فعلا الكبر وانز بنستخدمها بتقعد مدة طويلة 5 سنين. الانترايتراين contraceptive devices reduce الكاباسيتي بتاع السبيرم to fertilize الايج. absolutely correct ان كتير منهم بيمنعوا السبيرم ان هو يفرتلايز الايج. The risk of pelvic inflammatory disease is slightly increased. فعلا slightly increased pelvic inflammatory disease مع الانترايتراين contraceptive devices. هو خدوا بالكم احنا بندور على الغلط، على الانكوريكت. فإلى الآن كل correct بتزيد فعلا slightly pelvic inflammatory disease معاه. They are contraindicated in women with subseptate uterus اللي هو الاناتوميكال abnormality المعروفة في اليوترس. فعلا ممنوع فيها، يعني يبقى صعب جدا استخدامه، ممنوع فيها استخدام intra uterine contraceptive devices في subseptate uterus. Levonorgestrel releasing devices are associated with significant increase in blood loss during menstruation. شوفوا يا جماعة، الليفونورجستريل دي نوع من البروجستينز، بتستخدم الحقيقة بكذا وسيلة، ولكن هي عامة نوع من أنواع الامرجنسي كونتراسبشن. لو واحدة عملت unprotected sex وعاوزة immediately وراه تعمل some form تحمي نفسها من الكونتراسبشن، أو تم عملية اغتصاب، في كذا سبب ممكن يتسبب في موضوع الامرجنسي كونتراسبشن. الليفونورجستريل ده نوع قلنا من البروجستينز، بتستخدم بكذا وسيله منها على الانترايوتراين ديفايسز، لكن هي الحقيقه it has never been associated، ما سمعناش يعني الى اتليست الى الان انها معاه significant increase في البلاد لوس اثناء المنسترويشن. ملهاش اي علاقه بهذا الموضوع، دي بس هي معموله effective جدا في الامرجنسي كونتراسبتيف، ولكن ان هي بتاثر في المنسترويشن وتزود بلاد لوس تعمل هيموراجيا، الكلام ده ملوش علاقه بالليفونورجستريل. فالاي يو سي ديز يعني زي ما شفنا كده افكتيف لمده 5 سنين، ده مظبوط، بتقلل الكاباسيتي بتاع السبيرم انه يفرتلايز الاوفا. الريسك اوف pelvic inflammatory disease بتبقى slightly increase معاها، و they are contraindicated in women with subseptate uterus. نعم ممنوعة في subseptate uterus. فالإجابة الخطأ كانت هي الليفونورجستريل، اللي هو كان بيقول ان هو بتعمل مينوراجيا، بتزود المنسترويشن، بلاد لوس، والكلام ده غلط. دي نوع قوي جدا من الكونتراسبشن، بيستخدم كإمرجنسي كونتراسبشن، بالذات في الحالات اللي زي ما قلنا اتعرضت لسيكشوال ريليشن شيب، سواء كانت بإرادتها او بعملية اغتصاب وعاوزة تحمي نفسها من البريجننسي. الليفونورجستريل كبروجستينز على الاي يو سي ديز من الحاجات الرائعة فيها، ولكن لا علاقة لها بالمينوراجيا. في إمام يعني المفروض دي بالأو، معلش أنا بقولها تاني وتالت ورابع، أنا بشتغل على الأسئلة دي، بندردش فيها سوا وبنناقشها، لكن أنا مش أنا عاملها بنفسي يعني، ففيها ايرورز كده مطبعية. إمام entering واحدة mother دخلت ER with her infant 8 شهور with swelling 6 centimeter on his head after history of head trauma. يعني infant عنده 8 أشهر، مامته جايباه على ER و history of head trauma. تريكومند من دول؟ شوفوا كقاعدة عامة، head trauma أكتر حاجة بنخاف منها cerebral hemorrhage، وكسيريبرال هيموريج عامة يعني السيت سكان من احسن وافضل الحاجات اللي نبدا بيها وبتديتكت ايرلي هيموريج. فايرجنت سيت سكان الحقيقه هو يعني افضل ابروتش هنا، لانه ممكن يديتكت الايرلي هيموريج، قد يكون فاستر ده يعني في الاغلب من اي حاجه اخرى من المتاح. يعني هو تحليلنا في السؤال MRI واكس راي واوبزرفيشن، طبعا ما اقدرش اعمل اوبزرفيشن وفي تروما وجايباه في ER، لازم نكسكلود ان في بدايه هيموريج، لان ممكن تتلحق وبنيورولوجي سيرجن يعني نيورو سيرجن. وما اقدرش اشور من غير ما اعمل سي تي سكان. السي تي اسرع حاجه الحقيقه تديتكت فيري ايرلي بليدنج في البرين،
فايرجن سيتي سكان هو البريفيرد ايه انسر هنا للام اللي جايبه ابنها بعد هيد تروما في الاي ار. 55 years old man complains of anorexia, weight loss وفاتيج. الستاديز اللي اتعملت demonstrating ulcerated lesion الجاستروانتستينال ستاديز يعني اتعملت ولقينا ulcerated lesion at the incisura. where is the incisura؟ الانسيسورا دي موجودة في أي مكان من دول، في الكارديا ولا الفندس ولا الجريتر كيرفيتشر، ليسر كيرفيتشر، جاستروكوليك ليجامنت. أنا أفكركم بالأناتومي هنا. الانسيسورا دي كانت إيه المنطقة ده؟ هي الانسيسورا أنجولاريس موجودة على الليسر إيه كيرفيتشر أهو. ده الاناتومي بتاع الاستومك، جميل جدا ومشروح بوضوح. هنبصوا عليه بدقه. الانسيسورا انجولاريس كانت موجوده على الليسر ايه كيرفيتشر. فاجابه هذا السؤال اللي هو وير از ذا انسيسورا، اللي هي انسيسورا انجولاريس موجوده على الايه الليسر ايه كيرفيتشر. ده اجابه هذا السؤال. ودي اناتومي لازم ايه تبقى ايه معروفه. موقع الانسيسورا انجولاريس اهو على الليسر ايه، ادي الليسر ايه كيرفيتشر هو دي موقعها بالملي. الحقيقه هنا السؤال الجاي، واحد عنده 55 سنه جاي بهيستوري اوف دايابيتس وهايبرتنشن، جاي للامرجنسي ديبارتمنت ويز شيست بين، بقاله ساعه started 1 hour ago. فانا كده عديت مرحله الايه ال 15 minutes التقليديين بتاع الانجينا بيكتورز التقليديه اللي بتتحسن بعد ربع ساعه. لا ده مستمر ساعه، احتمالات انفاركشن. It didn't resolve with nitrates. Another feature تمشي في سكة احتمال الاكيوت مايكاردال انفاركشن، ما بتستجيبش للنايتريتس. الاي سي جي showed ST depression مش elevation، خدوا بالكم. والتروبونين ليفل كان elevated. هو كده خلاص هي خلصت. التروبونين elevated مع acute chest pain بالمنظر ده في عيان دايابيتيك وهايبرتنسيف مطول اكتر من ساعه مش مستجيب للنايتريت، دي حاله مايوكاردال انفاركشن. بس اني نوع من المايوكاردال انفاركشن؟ هو حاطط مجموعه اشياء هنا والحقيقه الاجابه هي انها نون اس تي سيجمنت اليفيتد اكيوت مايوكارد اليفيشن اكيوت مايوكاردال انفاركشن. هو عشان نفهمها دي، عشان نفهم ليه الاجابه دي، انا عندي مكان الانفاركشن بيحسم الامر. لو هي ترانسميورال انفاركشن اتجاه الكهرباء اللي منها بيتسبب بيتسبب في اليفيشن في الاي اس تي سيجمنت التقليديه. ولكن السب اندوكارديال انفاركشن اتجاه الكهرباء فيها بيخليها بدل ما تبقى اليفيتد تبقى ديبريست اس تي سيجمنت. فهنا هذه الحاله هي حاله سب اندوكارديال انفاركشن، وبالتالي بيبقى معاها الاس تي مش اليفيتد، فسميت سميت ايه نون اس تي اليفيتد مايوكارديال انفاركشن، لانها الاس تي بتبقى ديبريسد لها سب اندوكارديال مش واخده ترانسميورال. فدي حاله انفاركشن والتروبونينز كانت عاليه ومطوله لمده ساعه، النايتريس ما بتستجبش، حاله انفاركشن. بس مكان الانفاركشن هيفرق ترانسميورال، وده في كثير من الحالات فاس تي بتبقى اليفيتد الايه التقليديه اللي هي ايه بتبقى ايه تقليديه كده اهوت وديبريست تي. هنا اهوت السب اندوكارديال دي اللي هي بتسمى ايه نون اس تي اليفيتد مايوكارديال انفاركشن. ودي بتبقى ايه تيبيكالي بسببها السب اندوكارديال ليجن الانفاركشن حاصل فيها فعامل لي اس تي ديبريشن راذر ذان اليفيشن. طب انا شخصت منها انفاركشن بالاليفيتد ايه تروبونين او تروبونينز. طيب هنا اهوت عندي الحاله دي. You review 24-year-old woman with history of bronchial asthma يعني in the emergency department. She has been admitted with acute shortness of breath associated with tongue tingling and urticarial rash after eating a meal containing shellfish. يعني واضح ان هي برونكيال ازمه نتجت عن التعرض لانتيجين معين عندها حساسيه منه، فدخلت في some form of urticarial rash وتنجلينج في التانج ومع البرونكيال ازمه. كومن جدا عيانين الازمه يبقى عندهم حساسيه من شيء معين، الاتوبي مشهوره جدا معاهم.
Her symptoms settle with the nebulized salbutamol. جميل. And intravenous hydrocortisone. يعني اديناها nebulized salbutamol وintravenous hydrocortisone الحالة اتحسنت. What is the diagnostic test of asthma severity؟ لو أنا عاوز أعرف السيفيريتي إيه بتاعة الأزمة، إيه أفضل واحد في دول؟ هل إن أنا أشوف الأرتيريال بلاد جازس ولا سبايرومتري ولا اي جي اي؟ المفروض دي كابيتال، بس بقول ان انا مش حاطط الاسئله، انا بشتغل عليها، انا حتى مغيرها لسمول ليترز عشان الناس تعرف تقراها، يعني كانت كلها كابيتال النمبر 3 ده. السيرم اي جي اي ليفل انها نقيسه، السيرم تريبتاز، الايسينوفيل كاونت. طبعا ما فيش حاجه من دي تقدر، يعني ايسينوفيل كاونت عمره ما هيقول لي على السيفيريتي ولا السيرم تريبتاز ولا الاي جي اي ليفل العالي، فكل دي ايه اسئله ايه ما تدللش على السيفيريتي. اي جي اي ليفل عالي او مش عالي عمره ما هيقول لي السيفيريتي بتاع الازمه شكلها ايه. هو الصراع في السؤال ده ما بين الاثنين دول، ارتيريال بلاد جازس ولا سبايرومتري. شوفوا الارتيريال بلاد جازس هي شيء جميل جدا، ولكن كان بي كونفيوزنج. ليه؟ لان انا لو جالي برونكيال ازمه هيحصل هايبوفنتيليشن، الاكسجين هيقل، ولكن عندي يعني بحاول في المرحله الاولى في تاكيبنيا وبزود الريسبيراتوري ريت، ده بيوش CO2، فتلاقي الاكسجين وطي والسي او 2 وطي. لو انا دخلت في ريسبيراتوري فيلير، خدوا بالكم مش خفيت، هتلاقي السي او 2 بدا يبقى يحصل له ريتنشن، بدا ايه يعلى، فبعد ما كان واطي بقى ايه نورمال، فتيجي تقيس تلاقي السي او 2 نورمال، فإت كانوت بي يوزد ريلي تو انديكيت السيفيريتي اوف ذا ازمه، لان هو ممكن يبقى مور سيفير والسي او 2 نورمال، ويعني فمش معنى ان هو نورمال ان هو الحاله كويسه، فإت كان بي كونفيوزنج. السبايرومتري هو الجهاز اليقيني في تشخيص السيفيريتي بتاع الازمه، اللي هو العيان بينفخ فيه وبنقدر نديتكت الفورسد اكسبيراتوري فوليوم 1 ونقارن هل في تشينج، التشينج شكله. ان فاكت دايجنوزس اوف ازمه برونكيال ازمه ان احنا ندي العيان سبايروميتر في البيت، والبسيط السيمبل مش المعقد ده، ويشوف القياس بتاعه يوميا، لو لقى اكتر من 20% تشينج في مقياس الفورسد اكسبيراتوري فوليوم 1 بتاع الازمه، يبقى عنده ريفرسبل اليمنت اللي هي برونكيال ازمه. لو لقاها على طول مثبته الفورسد اكسبيراتوري فوليوم 1 ثابته طول يعني ما بتتغيرش، يبقى دي غالبا سي او بي دي ومفيش اليمنت اوف ريفرسبيليتي. يعني يوم ما انا ادي عيان سبايرومتري ولا اكتر من 20% تشينج، ده تساوي عندي ان هو ايه دي في برونكيال ازمه. ولذا هو سنسيتيف قوي في موضوع الايه انه يقيس السيفيريتي بتاعه الازماتيك اتاكس وبيتحسن، وكان ده يعني اتخلق لها السبايرومتري، ده هو اللي بيقدر يحدد لي العيان قادر يتنفس قد ايه ان رياليتي. قلنا البلاد جازس ممكن تبقى كونفيوزنج اي جي اي والتريبتاز والايسينوفيل كاونت عمرهم ما كان لهم علاقه دايركتلي ايه كده بالسيفيريتي. السبايرومتري هاز 30 years old G3P2 يعني جرافيدا 3 مرات بارا 2 is 14 weeks pregnant. She had 2 painless deliveries at 12 weeks earlier. يعني 16 weeks earlier، يعني عندها 2 deliveries قبل كده كانوا ايه earlier ب 16 weeks، ده مدة ايه مش صغيرة. Next line of management is، هنا الحالة دي أهم حاجة فيها إن إحنا إيه نشوف السيرفايكال لينس أسسمنت بتاعها، إنها كذا مرة ريبيتد، هي عندها بينلس ديليفري، ولكن بدري قوي بالمنظر ده لازم تشككنا في كونديشن معينة، اللي هي إن السيرفايكال لينث يكون إيه شورت قصير. Multiple studies have shown that cervical length at approximately 20 في قياسه يعني 20-24 weeks في pregnancy is the strongest indicator of a pregnant woman's risk of preterm birth. يعني كذا indicator أكدوا على هذه النقطة، إن قياس السيرفايكال لينث من خلال الصدار من خلال الوسائل الاخرى ان نحدده، لو لقيناه شورت ده اكتر انديكيتور لبري تيرم بيرث. الست دي ولدت كذا مره بري تيرم،
فتكرارها اكتر من مره. لو انا هعمل حاجه هعمل لها ده cervical length assessment. ليه؟ لان ده اكتر the strongest indicator of pregnant woman risk of preterm birth. بيبقى في حدود ايه الاسبوع ال 20 ل 24 بيتعمل، نقدر نعمله لدي. The length of cervix is most accurately measured by transvaginal قلنا ايه ultrasound. فمش اي ultrasound وبس، كمان transvaginal هو الموست accurate في التدقيق عليه. فهذا السؤال وهو بيقول هذه السيده 30 سنه وعندها 2 deliveries قبل كده جات بريماتيور قوي، دي تخليني اشك في احتمال ان عندها السيرفكس قصير، وهو ده اللي بيعمل بريماتيوريتي. قلنا ده سترونجست انديكيتور. ولذا في وسط كل دول اهم حاجه ان انا اعمل سيرفايكال لينث اسسمنت زي ما شفنا كده، لان ده سترونجست انديكيتور. الحقيقه انا احب اعمل ريفرنس هنا لنيو انجلاند جورنال اوف ميديسين، كانت بتقول one study found that at 24 weeks gestation the average cervical length is 3.5 centimeters. When cervical length is less than 2.2 وجدوا الwomen facing a 20% probability of preterm delivery. ده في النيو انجلاند جورنال of medicine. ريفرنس تاني محترم جدا American Journal of Obstetrics and Gynecology بيقول another study found that when the cervical length measures 1.5 سنتيمتر or less the risk of spontaneous preterm birth البريتيرم يعني is almost 50%. يعني لا تتخيلوا قيمة وأهمية حالة يكون فيها بريتيرم ديليفريز حصلت قبل كده وتكررت، ان انا اعمل ايه ميجرمنت للسيرفايكال لينث اسسمنت. ده من اهم الاشياء اللي تقدر تديني بريدكشن وايه السبب في البري تيرم ليبر، وتديني بريدكشن قوي لاحتمالاتها لو كان شورت سيرفايكال لينث كما ذكرنا. والى اللقاء مع الاسئله القادمه.